Welcome to Rational Connect First Term Grade 4 Unit 2 Desert Animals حيوانات صحراوية. طبعا Part 1 الجزء الأول أولاد في اليونت. طبعا أنت عارف أول جزء في اليونت أو أول حاجة في اليونت بيقابلني conversation time وقت المحادثة. Our conversation today is among Bean, Mom, Sarah and Tara. They are talking about the animals in Egypt. بيتكلموا أولاد عن الحيوانات in Egypt وخاصة بيتكلموا على إيه يا أولاد؟ Desert animal حيوانات الصحاري. Let's start our conversation time. شايفين بدأت كده their mom مامتهم says بتقول لهم إيه؟ بصوا look at انظروا all these animals لكل الحيوانات دي that live in our country اللي عايشة في بلدنا. جايبه لهم صور الحيوانات يا أولاد قلت لهم بصوا شايفين الحيوانات دي كلها اللي عايشة في بلدنا. Look at the crocodile. انظر إلى إيه؟ التمساح. It's huge. ماله التمساح؟ ترى بتقول التمساح إيه؟ Huge. What's the meaning of huge؟ ضخم. رد طارق huge and scary. ده ضخم وإيه؟ scary مخيف. scary مخيف. بعد كده سارة قالت I think أنا أعتقد the spider العنكبوت is scarier. ها مخيف أكتر. العنكبوت is scarier يعني إيه؟ مخيف أكتر. شايفين أولاد their mother says بتقول لهم إيه؟ yeah but spiders اللي أنت بتقول عليه ده scarier مخوف أكتر ها are very helpful. كلمة help أولاد يساعد verb. طب لو helpful مساعد متعاون. تتكلم على السبايدرز. معقولة السبايدرز are very helpful متعاونة جدا. ليه يا ترى واي؟ because they eat insects بياكلوا يا ولاد الحشرات. عشان كده farmers like spiders. عشان كده بلاقي الفلاحين خاصة يعني بيحبوا الايه spiders لانهم بياكلوا الايه eat insects الحشرات اللي موجودة في الأرض الزراعية بتاعتهم وبتضر المحاصيل. بعد كده سارة اوكي What about the snake and the crocodile؟ طب ماذا عن الثعبان والكروكودايل التمساح؟ They are dangerous. ده ايه خطير جدا. Aren't they؟ أليس كذلك؟ شايفين أولاد their mother says yeah that's true أيوة كلامك صح but they do a very important job. هم كمان بيؤدوا وظيفة مهمة. they eat هم كمان بيعملوا إيه؟ they eat insects also بياكلوا هم كمان الحشرات. birds and lizards الطيور والسحالي كل دول أولاد بيعملوا إيه؟ eat insects. This controls واللي بيعملوه ده أو الوظيفة اللي بيأدوها دي يا ولاد بتتحكم في إيه طبعا؟ The number of these small animals بتتحكم في أعداد الحشرات اللي موجودة على الأرض. بعد كده طارق بيقول eagles do the same job. ها النسور ايه؟ برضو بتعمل نفس الوظيفة. بتاكل ايه؟ eat insects birds. ها بتاكل الحشرات بتاكل الطيور بتاكل الليزردز اللي هي ايه؟ السحليات. طب ذا بليكان البجعة هذا لونج بيك عندها ايه؟ عندها منقار طويل. eats small fish بتاكل السمك ايه؟ الصغير. The mom says you are right. انتوا صح يا ولاد. We sometimes أحيانا think some animals are scary or ugly. أحيانا بنعتقد إن الحيوانات بتبقى مخيفة مرعبة. But they are all important. بس ليها إيه أهمية كبيرة زي الحيوانات اللي إحنا ذكرناها دلوقتي. Egyptian animals ها الحيوانات المصرية. ها what can you see؟ I can see the camel. أنا شايفة إيه؟ الجمل. جمل. ها what can you see؟ crocodile. What the meaning of crocodile؟ تمساح. It has long tail. ليه ديل طويل. It's dangerous وخطير. short legs وكمان رجليه الايه يا ولاد؟ قصيرة صح كده؟ crocodile. It's dangerous.
what can you see? I can see an eagle. eagle نسر. eagle نسر. eagle نسر. It's a kind of birds. النوع من أنواع الطيور يا ولاد. بكمل كده معايا. what can you see? phoenix fox. فينيك فوكس. فينيك فوكس اللي هو ثعلب الصحراوي، من نوع من أنواع الثعالب اللي بتعيش في الصحراء. has a long beak. what is this? بيلكان. بيلكان. بليكان. بليكان البجعة. بليكان بجعة. what is this? This is snake. snake. snake ثعبان. snake ثعبان. It doesn't have leg. what is this? It's a spider. spider. what's the meaning of spider? عنكبوت. spider عنكبوت. اتفقنا يا ولاد. what does it eat؟ بياكل ايه؟ it eats insects, lizards. what is this? it's a beak. beak يعني منقار. beak يعني منقار. يعني the bird has a beak. الطيور يا ولاد what is this? feather. feather. what's the meaning of feather? ريش. ريشة. fair فرو. fair فرو. ايه ده بتعمل ايه؟ wing. wing. what's the meaning of wing? جناح. جناح. جناح العصفور او الطائر. يعني birds have two wings. comparative adjectives. مقارنة الصفات. شايفين يا ولاد؟ النهارده هتكلم we'll talk about the comparative. طبعا كلمة comparative it's يلا معانا كده حبايبي. احنا شايفين هنا قدامنا ايه؟ 2 فيل. انا عايزه اقول الفيل ده اكبر من ده. bigger than اكبر من. bigger than اكبر من. وهنشرح بالتفصيل كمان شويه حبايبي. المقارنه ان انا ازاي اقارن بين اتنين، اقول ده اكبر من ده، ده اسرع من ده، ده احلى من ده، ده ألذ من ده. بس ده دلوقتي هاجي فوكاب علينا كلمات، عليا حفظ الصفات دي حبايبي. التانية عندي faster than. faster than اسرع من. احنا كنا واخدين قبل كده fast سريع. طب faster than اسرع من، عشان النهارده هياخد المقارنه الكمبارتيف اما اكون بقارن تو بيرسونز او اي حاجه، اي اتنين، اي حاجه. heavier than. heavier than اتقل من. heavier than اتقل من. more beautiful than اجمل من. more beautiful than اجمل من. noisier than مزعج اكتر. مزعج اكتر عشان واخدين قبل كده نويزي منزعج. طب انا عايز اقول منزعج اكتر يعني حاجه او حاجه مزعجه اكتر. noisier than. noisier than. انا شايفه هنا ايه؟ بنوته دي ايه اقصر من مامتها. shorter than اقصر من. shorter than اقصر من. وهنتناول يا حبايبي يا حبايبي شرح الكومبارتيف دلوقتي. لسه برضه دي فوكاب عليا حفظ. nicer than أجمل من. nicer أو ألذ من أو أحلى من أفضل من. thinner than أرفع من. thin يعني رفيع. طب thinner than أرفع من. taller than أطول من. taller than أطول من. ناخد بالنا أنا كل ده إيه عليا حفظ الصفات دي. يلا معايا سنة رابعة examples أمثلة. number 1 أنا عندي أولاد mouse and the elephant. أنا عايزة أقارن ما بين الفار وما بين الإيه؟ الفيل. طب عايزة أقارن من حيث إيه بقى؟ من حيث الحجم. طب أنا عارفة إن طبعا الفار في الحجم أصغر من الفيل. طب أنا عايزة هقولها إزاي؟ اتفقنا مع بعض أنا كده هدخل الفار والفيل جوه المقارنة. تمام. ومن حيث ايه بقارن؟ من حيث ايه؟ الحجم زي ما اتفقنا. هقول ايه بقى؟ ماوس. طبعا ده الاول اسم اللي انا هبدا بيه. طب وانا بوصف كنت بوصف بفيرب يا حبايبي؟ فيرب تو بي. احنا اتفقنا ان فيرب تو بي مسؤول معايا عن الصفات. طب انا هقول ايه؟ سمول. طب بص كده انا عملت ايه بقى؟ هضيف حاجه صغيره جدا. وبالاد هضيف اي ار smaller. تمام. smaller. انا دلوقتي بقارن ما بين اتنين، يبقى انا كمان هضيف حرفين للصفه.
اللي هم مين الحرفين دول؟ اي ار. واسكت على كده اونلي؟ لا طبعا. هعمل ايه؟ بلس than عشان تبقى الصفه. mouse الفار is smaller than اصغر من مين اللي انا بتكلم عليه التاني؟ الاسم التاني an elephant. شايف انا عملت ايه؟ حطيت الصفه في النص in the center of sentence، في نص الجمله. صفه في النص ما بين اتنين، عايزه اقارن بين اتنين، ادي للصفه حرفين اي ار تجري وراه كلمه than. تمام؟ يبقى mouse is smaller than an elephant. يلا معايا يا حبايبي. نمبر 2 the new hotel is nicer than the old hotel. انا هنا بقارن ما بين فندق قديم وفندق جديد. بقول ان الفندق الجديد the new hotel is nicer than افضل من، احلى من ايه؟ الاولد هوتيل، من الاوتيل القديم، من الهوتيل القديم. الاوتيل القديم. يبقى انا عندي كده the new اول حاجه noun 1 الاسم الاولاني اللي هو اللي هي الفندق الجديد، وراه بعد كده verb to be is nice الصفه، ضفت لها هنا ايه؟ ار. يبقى اول ملاحظه عندي احنا اول قلنا small دي صفه انا بضيف لها اي ار. طب نايس اخرها اي هضيف لها ار بس. النايس اخرها اي هي اصلا اساسا ايه؟ هضيف لها ار بس. وبعد كده طبعا زين لان انا عايزه اقول افضل من الايه؟ من الفندق القديم the old hotel. يبقى the new hotel is nicer than the old hotel. Number 3 parrots are noisy. spider are noisy. شايفين يا ولاد انا بعمل ايه؟ انا كده بحط كل واحده لوحدها. طب to compare between them عشان اقارن بينهم between parrots and spiders، عايز احطهم في one sentence في جمله واحده، عايز اقارن. يلا بينا كده. parrots is the first name الاسم الاول، اتفقنا parrots is plural عشان كده حطيت verb to be are. parrots are طبعا انت عارف noisy الصفه هنا ends with y. طب عشان to put it in the comparative عشان احطها في مقارنة we will delete y. تمام؟ طب ليه انا هلغي الواي؟ لان قبلها زي ما انتم شايفين noisy. الحرف اللي قبل الواي يا ولاد حرف ايه؟ consonant ساكن. لما يكون الحرف اللي قبل الواي ساكن زي حرف الاس اللي انت شايفه قدامك we will delete y and put I-E-R واكمل شكل المقارنة بتاعي. احنا اتفقنا مع بعض عايز اقارن بين اتنين، دي الصفة حرفين E-R تجري وراها كلمة than. طب الصفة noisy in this with Y we will delete Y and put I-E-R plus than. then what? spiders. تمام؟ Number 4 the elephant is bigger than the hippo. the elephant is big the hippo is big. انا عايزه اقارن ما بين الاثنين. big كبير B-I-G. هنا عايزه اقول ان الفيل اكبر من فرس النهر. يبقى the elephant وراه is وبعد كده الصفه big واحط اي ار. بس وانا بحط الاي ار لقيت الصفه بتاعتي اخرها ايه؟ اخرها لتر اي جي. اي ده فاول ساوند صوت متحرك، والجي كونسونانت ساوند صوت ساكن. اي صفه بتاعتي منتهيه بمتحرك وراه ساكن بضاعف الساكن واحط الاي ار تبقى بيجر. بكتب بيج زي ما هي بس هضاعف الجي عشان ايه؟ متحرك ساكن يبقى هضاعف الساكن جي اي ار. بيجر ذان اكبر من، ذهبوا فرس النهر. يبقى الفين اكبر من ايه؟ فرس النهر. language focus. يلا معايا كده تكوين الكومباراتيف شورت adjectives المقارنة مع الصفات القصيرة. هنتكلم دلوقتي عن الصفات القصيرة. to make a comparative adjective we add. اما اكون بعمل comparative مقارنة صفات adjectives we add احنا بنضيف er to the adjective and put بنضع ورا ايه؟ after that after it then. يبقى انا كده الصفة عندي بتتكون er to the adjective. انا بضيف er to the adjective and put then after it وبحط then بعد الصفة اللي محطوط لها er. ده to make a comparative. small adjectives have special rules. انا عندي الصفات ليها شوية عندها شوية قواعد خاصة. ايه هي القواعد؟
تعال نشوف كده أول حاجة adjective that end with E. اتفقنا مع بعض like nice يا ولاد. ها شايفين صفة تنتهي بالإي. أعمل إيه أنا دلوقتي؟ اتفقنا مع بعض we will put R only. هحط R بس يا ولاد. يبقى nice تبقى neither nicer than. Number 2 adjectives that end with consonant plus y. ها الصفات اللي تكون اخرها y بس قبل الواي حرف ساكن. ها we delete y and put I-E-R. we delete y and put I-E-R. شرط اساسي سنة رابعة الصفة بتاعتي تكون اخرها حرف ساكن ورا الحرف الساكن letter y. noisy noiser. مزعج مزعج من. لما باجي اضيف لها ER هشيل الواي واحط I-E-R. ها زي ما اتفقنا. طب لو انا عندي one vowel and one consonant at the end. طب لو عندي ساكن متحرك ساكن كنت بعمل ايه؟ we will double. هضاعف the letter at the end. الحرف الايه الاخير اللي موجود في النهايه. they like thin. ها هضاعف n وازود ER تبقى thinner. ها big bigger fat fatter وهكذا. examples يلا معايا كده سنة تالتة. هاي انا شايفة قدامي ايه؟ two horses two crocodiles. crocodiles هي انا عايزة اقول ان الكروكودايلز اخطر من الحصنة. يعني التمساح اخطر من الحصان. crocodiles مال الكروكودايلز طالما اسم جمع يجي وراه R. بصوا معايا more dangerous than. more dangerous than. ايه more؟ مش انت قلتيلي ان انا بحط الصفه واضيف لها ER؟ لا في عندنا صفات long صفات طويله صفات طويله بحط قبل الصفه الطويله more وبعد الصفه الطويله than. قبل الصفه الطويله more بعد الصفه الطويله than. وبرضه هيكون معناها ايه؟ اخطر من. يبقى crocodiles are more dangerous than horses. يعني التماسيح اخطر من الحصنه. number 2 نفس الكلام يا ولاد. camels are beautiful. hares are beautiful. بس انا وانا عايز احطهم في مقارنة to make comparative. camels are beautiful is long adjective. صفة من الصفات الطويلة سواء في الحروف أولاد أو في السيلابل المقاطع. طب أنا هعمل إيه؟ ينفع أشيلها أكتر من همها؟ حملها هديها ER أزود لها ER؟ طبعا لأ. هعمل إيه؟ هديها more. we will add more before it. هحط قبلها more. طبعا و after that we will put than. يبقى camels are more أكثر جمالا من مين؟ الهيبوس. Number 3 the bread is less delicious than the cake. bread الخبز كيك ها التورته. ها مين طعمه احلى؟ ها الكيك. فانا عايزه اقول ان الخبز اقل لذاذه من الكيك او من التورته. يبقى the bread ماله الخبز is. بس بصوا كلمة delicious برضه احنا هنعرف النهارده ان هي زي dangerous وزي beautiful عبارة عن صفات طويلة مش بحط لها ER. اما بحط قبلها ايه؟ لو انا بقول على الصفة اكثر تبقى more. طب انا عايز اقول اقل في درجة اللذة less الصفة delicious الطويلة than. less صفة طويلة than. يبقى less delicious than the cake. يعني الخبز اقل في الطعم من ايه؟ من التورته الكيك. language focus. اتفقنا مع بعض اولاد لو انا عايز اعمل comparative between long adjectives. لو عندي صفه من الصفات الطويله like beautiful dangerous كل صفه من الصفات الكبيره دي هينفع دي يا اولاد we will add ER؟ no we will add more or less before them. قبل الصفات الطويلة ولاد هحط more or less. the opposite of more is less. أكثر أو أقل. تمام؟ بعد كده هحط الصفة الطويلة long adjective plus than. تمام؟ يبقى more or less long adjective than after it. comparative long adjectives ها مقارنة الصفات الطويلة more or less plus long adjective plus than. يبقى more و less لما تكون الصفة طويلة بحط قبلها more لو كانت أكثر less أقل ولا كده long adjective الصفة الطويلة في الآخر وراهم than. practice تدريب.
يلا معايا choose. number 1 snakes are scary ولا scarier ولا scariest than spiders. my answer is scarier. number 2 The elephant is biggest than the hippo. طبعا اتفقنا مع بعض هنتكلم على ايه. We will compare between elephant and hippo. تمام. يبقى the elephant is bigger than the hippo. number 3 spiders eat plants grass insects. طبعا احنا عارفين ان السبايدرز بتاكل ايه؟ الانسكتس الحشرات. number 4 cakes are they're in bread. انا بتكلم هنا على الكيكس يا ولاد. our examples كانت تبقى بايه؟ بالبريد. لما بدأت بالبريد قلت ايه؟ less delicious. طب لو هبدأ بالكيكة اقول less؟ لا طبعا cakes are more delicious. اكتر لذاذة من الايه؟ من البريد. number 5 crocodiles are more dangerous than the fish. احنا عارفين لما نيجي نقارن بحط بعد الصفة than. number 6 horses are than camels. we will compare between horses and camels. يبقى horses are faster than camels. circle the odd one out. طلع الكلمة المختلفة. number 1 faster noisy shorter nicer. كلهم صفات ايه متضافة لهم تبع المقارنة. ما عنديش غير الصفة noisy. number 2 elephant delicious mouse camel. all of them are animals except excellent delicious. excel yourself. اختبر نفسك. يلا معايا كده سنة رابعة عن scramble. has wings the eagle too. has wings the eagle too. And don't forget to answer this question and write your answers in the comments. وما تنساش تكتب الإجابة في التعليقات. punctuate. ضع علامات الترقيم. the bread is less delicious than the cake. طبعا احنا أهم حاجة لازم أعرف الجملة كلها. أنا عندي حاجة هتتكبر في النص ما لقيتش ولا أسماء أشخاص ولا بلاد ولا أسماء شهور ولا أسماء أسابيع. أول حاجة هكبر التين. وهحط في الاخر دي جمله عاديه. الخبز اقل في درجه اللذاذه عن التورته. يبقى هحط في اول تي جمله. طالما جمله عاديه هحط في الاخر هقفل الباب بتاعي فول ستوب. نمبر 2 does طارق like crocodiles. طبعا does we will start with capital letter. هبدأ بحرف capital يا ولاد. وطبعا طارق it's a name اسم فعشان كده هكبر حرف التي will put question mark. عشان does لما بتيجي في اول الكلام بيبقى سؤال بمعنى هل. فده سؤال يبقى هحط في الاخر question mark. excel yourself. اختبر نفسك. يلا معايا كده سنة رابعة. look and answer the questions. ايه السؤال اللي عندي؟ what do pelicans eat. what do pelicans eat. and don't forget to answer this question and write your answers in the comments. ما تنساش تكتب الإجابة في التعليقات. rearrange رتب. is than the cat heavier than mouse. أول حاجة هنزل the cat. حاجة أدور على الفيرب لقيت فيرب to be is. is ولقيت الصفة heavier. طالما يبقى هيجري وراها. أنا بقارن ما بين القطة والفار. heavier than أتقل من إيه؟ the mouse. يبقى لما اجي اقارن ناخد بالنا ان انا لازم اقرا الكلمات اللي فوق كويس جدا. عرفت ان هي مقارنه. اول حاجه هبتدي بالاسم اللي هو جايب لي تحتيه خط وراه فيرب تو بي ام او از او ار. وبعد كده الصفه اللي اخرها ار زين ذا ماوس. نمبر 2 are crocodiles huge animals. We will start with our subject crocodiles. After it we will put the verb. What is it? فين الفيرب اولاد؟ are what? crocodiles are describe them. اوصفهم كده. huge what? huge animals. يبقى crocodiles are huge animals. read the passage then answer the questions. اقرا القطعه وجاوب على الاسئله. القطعه هنا بتتكلم عن dolphins are extremely intelligent animals. الدولفينز الى حد كبير حبايبي. extremely دي الى حد كبير. intelligent ذكيه. animals يعني هي حيوانات ذكيه. they are cute ولطاف كمان. not dangerous ومش خطيرين. there are around 40 species of dolphins. انا عندي حوالي 40 نوع من انواع اسماك الدلافين. they never chew their food. ما بيقوموش بمضغ الطعام بتاعهم يا ولاد. they live in water بيعيشوا في الميه.
They are mammals. mammals Mammals, not fish. What the meaning of mammals? ثدييات. ثدييات. يعني ايه ثدييات يا حبايبي؟ يعني تلد لا تبيض. مش يعني احنا عارفين ان الاسماك، بتبيض. لا، الدولفين ده يعتبر حاجه زي الحيوانات، تلد ولا تبيض. mammals ثدييات. they can swim very fast. بيعوموا بسرعه جدا. they use their tails. بيستخدموا الديل بتاعهم to move faster. ليتحركوا أسرع. they can live for 45 years. بيعيشوا من 10 ل 45 سنة. Terms الجمبري. they eat fish, sherms, jellyfish and octopuses. يعني هما بياكلوا الفيش السمك، شرمبس الجمبري، jellyfish قنديل البحر and octopuses الأخطبوط. يلا كده تشوز the correct word. Dolphins are birds, mammals, insects. طبعا my answer is mammals. number 2 dangerous. dolphins are dangerous ولا ugly ولا intelligent؟ طبعا احنا عرفنا ان الصفة اللي بتميزه ان هي intelligent ذكي. answer the following questions. How long do dolphins live? بيعيشوا قد ايه يا ولاد؟ طبعا احنا اتفقنا من القطعة بتاعتنا read it well. اقراها كويس. they live for حوالي من 45 years. من 10 ل 45 عام. what do dolphins eat؟ طب بياكلوا ايه؟ fish, sherms, jellyfish and octopuses. اخر سطر عندي في القطعة. goodbye grade 4. see you soon حبايبي.